هذا الحديث كنا شرعنا في الكلام عليه في المجلس الماضي، وذكرنا وصل الكلام بنا إلى أو في قوله صاعا من تمر أو صاعا من شعير إلى آخره. وقلنا لكم إن أهل العلم اختلفوا في معنى أو هذه، وهذا الخلاف عندهم بني عليه خلاف في الفقه. وذكرنا لكم معاني أو التي ترد في كلام العرب، وأنسب هذه المعاني لهذا المحل معنيان للتفصيل، وعليه حملها الجمهور، والتخيير وعليه حملها الحنفية. الجمهور يقولون إن أو معناها هنا التفصيل، يعني أن زكاة الفطر هي إما صاع من تمر أو صاع، وإما صاع من شعير، وإما صاع من أقط، وإما صاع، أي صاع من أغلب القوت. ولذلك رأوا أن الزكاة لا تخرج عن الطعام الذي يكون غالب قوت من يخرج هذه الزكاة. لذلك قال خير رحمه الله يجب بالسنة صاع أو جزءها عنه، إلى أن قال من أغلب القوت. الحنفية رحمهم الله حملوا أوها هنا على التخيير، فجعلوا مخرج زكاة الفطر مخيرا في إخراجها بين هذه المذكورات وغيرها، لأن المراد التخيير، ولذلك أجازوا أن يخرجها نقدا إذا شاء أن يخرجها نقدا. وهذا هو المسألة الفقهية التي قلت لكم إنها نتجت عن اختلافهم في معنى أو. فالجمهور يرون أن زكاة الفطر لا تخرج إلا طعاما، وهذا مذهب المالكية والشافعية والحنابلة. قالوا لأن أوها هنا كما ذكرنا محمولة على التفصيل، على التقسيم. وقالوا ورسول الله صلى الله عليه وسلم لم يذكر في الأحاديث إلا الطعام، كما في حديث ابن عمر هذا صاعا من تمر أو صاعا من شعير، وفي زيادة عند أبي داود والنسائي أو صاعا من سلت، وفي زيادة عند ابن خزيمة الزبيب، وفي حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عند مسلم قال كنا نخرج زكاة الفطر من 3 أصناف: الأقط والتمر والشعير. وفي حديث ابن عباس رضي الله عنهما عند ابن خزيمة قال رضي الله عنهما أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بزكاة الفطر صاعا من طعام. قالوا فرسول الله صلى الله عليه وسلم لم يرد عنه إلا الطعام، ولم يعرف أنه صلى الله عليه وسلم أخرجها نقدا، ولا لم يعرف أن أحد من أصحابه صلى الله عليه وسلم أخرجها نقدا، فلذلك قالوا إنها تخرج طعاما. الحنفية رحمهم الله أجازوا إخراج زكاة الفطر نقدا، وهذا قول طائفة من السلف، هو مذهب الحسن البصري ومذهب عمر بن عبد العزيز ومذهب سفيان الثوري، وهو قول بعض المالكية كابن حبيب وأصبغ وغيرهما، واختاره طائفة من المعاصرين. قالوا إنها يجوز أن إخراجها نقدا، استدلوا بأمور عماد استدلالهم. طبعا كثير من المستدلوا حديث ضعيف، بحديث يقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فيه أغنوهم عن الطعام عن المسألة في هذا اليوم. هذا حديث ضعيف. قال هم يقول أغنوهم يعني بكل ما يحصل به الإغناء يكون المسلم ممتثلا. هذا حديث ضعيف، ولذلك لا نشتغل به. لكن عمدتهم في الاستدلال، طبعا هذا أنا قلت لكم أو هنا يحملون على التخيير. عمدتهم في الاستدلال أنهم يقولون إن زكاة الفطر هي زكاة على الأبدان، زكاة على الرؤوس. هذا تقدم لنا خلافا لزكاة الأموال، هذه زكاة الأبدان. زكاة الأبدان تجب على كل مسلم قادر على إخراجها. كل مسلم ملك قوت يومه، ملك قوت يوم العيد وقوت من تجب عليه نفقته، فإنه يجب عليه أن يخرج زكاة الفطر.
يكفي أن يملك قوت يومه وقوت من يعوله في ذلك اليوم أيضا، فضل عنه شيء يجب عليه أن يخرج زكاة الفطر. يقول الخليل رحمه الله: يجب بالسنة صاع أو جزءه عنه فضل عن قوته وقوت عياله، فضل عنه شيء في ذلك اليوم عن قوته وقوت عياله، يجب عليه إخراج زكاة الفطر. فهذه زكاة على الأبدان، على الرؤوس، يعني يخرجها هذا من ملك قوت يومه، هذا من جملة الفقراء. من لم يملك إلا قوت يومه هذا يأخذ زكاة الأموال هذا، ولكن مع ذلك فإنه يجب عليه إخراج زكاة الفطر. والفقهاء يعضدون هذا بما روى أبو داود وابن ماجه عن ابن عباس رضي الله عنهما أن قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين، فمن أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. قالوا: ها هنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يخبر أن علة مشروعية الزكاة أنها طهرة للصائم من اللغو والرفث. كل من صام رمضان فإنه محتاج إلى تطهير صيامه من اللغو والرفث، فهذا يشترك فيه كل أحد، غنيا كان أو فقيرا، صغيرا كان يعني حرا كان أو عبدا إلى آخره، لأنهم لما اشتركوا في العلة ينبغي أن يشتركوا في الحكم. العلة ما هي؟ هي تطهير الصيام من اللغو والرفث، فينبغي أن يشتركوا في الحكم الذي هو وجوب إخراج زكاة الفطر، ولذلك قلنا إنها زكاة على الرؤوس. طيب، قالوا: فلما كانت هذه الزكاة واجبة على الرؤوس، على الأشخاص، كان من حكمة الشرع البالغة أن يأمر بإخراجها طعاما. لماذا يأمر بإخراجها طعاما؟ لأن الطعام متيسر لكل أحد، لا يكاد يخلو منه بيت. لو أمر بإخراجها نقدا لأعوز ذلك كثيرا من المكلفين. النقود كانت قليلة في بلاد العرب، فلو أمر، يقول هؤلاء، فلو أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بإخراج زكاة الفطر نقدا لنتج عن ذلك أن الفقراء لا يستطيعون إخراجها. نحن نقول نقود قليلة، ولا لم يستطع إخراجها أيضا طائفة من الأغنياء الذين غناهم ليس بالمال، غناهم بالإبل، غناهم بالرقيق، غناهم بالطعام، هذول لا يملكون المال، ما عندهم نقود. فلما كان الأمر بإخراجها نقدا يكون فيه عسر على المكلفين، واليسر هو أن يأمرهم بإخراجها طعاما، لأن هذا الطعام لا يكاد يخلو منه بيت ولا يكاد يعرى عنه أحد. أمرهم بهذا الذي فيه اليسر لهم، ليجمع لهم بين شيئين، وهما أداء العبادة لزكاة الفطر، إخراج زكاة الفطر، وعدم إحراج الناس. قالوا: فإذا زالت العلة زال الحكم. لما كانت العلة في الأمر بالطعام هي قلة النقود أمر الناس بإخراجها طعاما، لكن الآن يقولون المتيسر هو النقود للآخذ وللمعطي، فكان المناسب أن يخرجها الناس نقودا، لأن إلزامهم بإخراجها طعاما فيه العسر الذي كان للناس يومئذ في إخراجها نقدا. طبعا هذا قول وجيه، لكنه كله يبنى على أن الشارع لما أمر بإخراج الطعام إنما أمر بذلك لقلة النقد، ولأن أمرهم بالنقد ينتج عنه عسر وحرج. طبعا هذا اجتهاد، وإن كنا نراه يعني لا يخلو من وجهه، لكن قد يقول قائل: أنى لكم هذا؟ ولذلك فمذهب الجمهور أحوط، وأن المرء يخرجها من غالب قوت بلده، كما قال خليل رحمه الله، من أغلب القوت. لكن القول بإخراجها نقدا لا يخلو من وجهه، ولا سيما إذا ترتب عليه مصلحة راجحة. إذا كان يترتب على إخراج المال مصلحة راجحة متحققة ليست تتحقق بإخراجها طعاما، فحينئذ اختار هذا المخرج أن يخرجها نقدا، فأرجو أن لا يكون بذلك بأس إن شاء الله. نعم.
أنه سمع أبا سعيد الخدري يقول: كنا نخرج زكاة الفطر شيخنا محمد سالم العدود رحمة الله عليه، وهو أحد أئمة المالكية المتأخرين، وهو معروف جدا بين الخاص والعام، سئل مرة عن هذه القضية، وأنك أنت إذا أعطيت، يعني ما يقوله الناس وهو معروف، أنك إن أعطيته نقدا فإنه يعني يصنع به ما يشاء ويشتري به ما هو أحوج إليه مما قد لا تعلمه أنت أيها المعطي، وذاك أخير له. فكان جواب الشيخ رحمه الله أن ينبغي أن يكون سؤالك عما هو الأحوط لك والأخيار لك، لا ما هو الأخيار لمن تعطي. الأخيار لك والأحوط لك أن تذهب إلى ما قال مالك وقال الجمهور، هو تخرج الطعام، لأن يؤثر عن مالك أنه قال: أخشى أن من أخرجها نقدا لا تجزئه. فأنت إذا اخترت النقد أنت بين خلاف، طائفة من طوائف جماهير الأمة يقول لك لن تجزئ، لا تجزئك هذا الذي أخرجت. لكن إن أخرجتها طعاما، حتى الذي يقول يجوز إخراجها نقدا يقول: لا، أجزاك الذي أخرجت، هم لا يلزمونك بإخراجها نقدا. مفهوم؟